السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ بخير عليكم؟ هانيين؟ ايوا خوتي، غبرت عليكم شحال هادي ما درت فيديوهات. كانت عندنا الحرارة في البلاد، في الغرب، نتوما عارفين الغرب اخوتي شوية سخون. الحمد لله هاد اليومين تبدلات الدنيا الحمد لله. خوتي قلت غنصبن شي حاجات بيديه، قلت ندير مع خوتي هاد الفيديو خفيف ظريف، منها تذكروني منها نذكركم باش ما تنساونيش اخوتي. والله لا عييت، قلت لكم من ديك المرة من جيت للبلاد وانا صارت لنا ديك الحادثة، بقينا على الجري وهادي، والحمد لله خوتي. بغيت نصبن شي حويجات بيدي، ما فيا ما نصبن كلشي. انت كما قلت لكم ما عنديش مع lavatrice ديال هذيك، ولفنا اوتوماتيك، كتصبن كتعصر كتنشف. ديال عندنا عند الوالدة غير هذيك العادية كتصبن مزيان، ولكن خاصك تولي تشلل وتعصر راسك. ايوا غندير شي حويجات اخوتي، داكشي ديال intime شي يبسوا ليا. بارك عيانه اخوتي، حق الله. الحمد لله الحمد لله، هاك العطلة قريبه تسالي، هاكا كلشي سالا اخوتي، غنرجعو تاني للجري وتماره. نتوما عارفين اخوتي الغربة كيفاش داير، كنولفوا الوقت اللي كتسالي العطلة كتلقانا ولفنا، ولكن الحمد لله هذه هي الدنيا اخوتي. اليوم بركت صبن جالس، ايوا قلت ندير مع خوتي شوية نذكرهم يتذكروني. تنبغي نخرج اخوتي للطبيعة، الشمس والله العظيم هاد اليومين عاد تحرك عندنا شوية البرود والله العظيم اخوتي. حتى البحر ما مشيت، مشاو غير بناتي وبنات خويا، ما بقينا قادرين على الشمس، الواحد كبر. الحمد لله اخوتي صابن عملي بس يعني خوتي دايرة وصبر ديالتي ها هي، حاشاكم اخوتي ولات حالتها بالجري، هي اللي كتساعدني هنايا في المغرب، كتساعدني اخوتي في المشيان. كنا قبل لبسوا ال talon ولبسوا دابا اخوتي مع الصحة ومع الكبر الحمد لله اخوتي. كنجي هنا تحت الشجيره الدنيا باردة وكنصبن، ها جالسة هكا في الكريسي. والله اخوتي كاينش ما احسن من العربية اخوتي، وحق الله الجو نقي الحمد لله يا ربي. والله اخوتي متى نجيو كتقرب تسالي العطلة القلب ديالنا كيبدا يتقطع. الحمد لله اخوتي مع الوالدين عيانين شوية، ايوا هي هذيك. انا امي تنصبن عاد داكشي اللي محتاجه به. الوالدة مسكينه واخا عيانه كتنوض كطيب لينا هاي، ايوا هي هذيك. صبنا امي على اللي حاجتي بيه صافي، تنصبن على اللي حاجتي بيه. عيانه ها تضحك عليا الوالد، بارك عليا امي عيانه. بنتي عاد تسافر عاد غنبقى شاده الفراك. ايوا هي هذيك اخوتي الحباب. قلت ندير هاد الفيديو خفيف ظريف معاكم باش ما نساوش بعضياتنا. ها قبل اخوتي حق الله يا خوتي تنجيو في الاول شوية ما كتعجبناش الدنيا، ولكن اخوتي سبحان الله العظيم الوقت اللي كنولفوا الوقت اللي كتسالي العطلة. ايوا هذه هي الدنيا، كاع اللي في الغربة تيجرب داك الاحساس ديال الرجوع للغربه، قلب تيبقى هنا ومقسوم ومجروح. والحمد لله اخوتي قرايه اخوتي وانتم عارفين، جري تاني على القراية، جري تاني على الاوراق، جري تاني على الفيزيتات، والحمد لله. ما عندك شي تنضرب بها السبر ديالها من جيت اخوتي وانا هجري. ها يا ربي هيت اخوتي عجل شرايطات. باش تيبس ليا العشية ان شاء الله. هادي وقال دارت بها امال، ممكن دارت بها داك حكت بها ما عرفت شنو الراس ولا الرجلين. كتولي لي سبرديلتي كحلة. لا لا هاي لقيت. ايانا مهمتي غنصبن على اللي حاجتي به صافي. نا كحلة مهمتي خايتي كتلصق ليا الكحوليه. هادي دارت بها هذاك الشيء. شوفي كي دارت لي ثاني عشت بديال الماء. السبرديلتي هادي راه دايرة ماشي من ديك السبرديلات. ها مهمتي حناتي دايرة تاع الصيف خفيفة. ايوا هي هذيك اخواتي عربية زينة اخواتي، الهوا نقي ما شاء الله. كنمشيو للمدينة كنتخنقوا حيت طالع في راسو الحيوط. شنو ديري يما؟ غنغسل عاد كيسان البطاطا. خليهم شو شي حد هنا. خليهم دابا نغسلهم لك. خليهم لا يعطيك الستر يما، خليهم لا يعطيك الستر. انا سالي ها عندي هذا انا ساليت منه. هانتوما خوتي معايا الوالدة مسكينه كطيب لينا النفس اخواتي النفس. واخا مرضي ما كتبغاش تجلس لينا الحمد لله. انا ساليت مهمتي، انا ساليت ثاني. كل يوم يديروا الدخان. شنو بغيتي؟ اليوم راه الايام كلها شو ما راه خاصهم هادو تشكيو فيهم، ولكن الناس اللي ما عرفتي فين شي واحد يجي يدور في كيديروا خوتي. الناس كيحرقوا الميكا وهنا داكشي، الناس ما فاهمين ما فهمتوني خوتي. الناس راه كيشم داكشي وكيمشي للريا. كاين اللي مسكين مريض، كاين اللي عنده ضيق التنفس. ما الناس الله يهديهم وصافي. خوتي واحد العجيل تيغوت على ماما حيت فاطموه. سلام بابا. امين. او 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 جاية يا انا خوتي الوالد جاب الفهم ديالو مسكين. انا كملت. كيعطيهم يشربوا. هذا اللي كيغوت حيدوا له الحليب كما نقولوا فاطمو. فاطمو العجيل تيغوت على امها. كيجيبوا البقيرات كيعطيهم الماء كيدخلوهم بلايصتهم يديروا الراحة. انا كملتها. بابا حرق لنا الفيديو، ما ديوش عليه اخوتي. الوالد راه تيبقى الحب ديالو خوتي. بابا هو البقر، الحب ديالو واخا مريض في حال خوتي، واخا مريض واخا انا عينه معاه خوتي والو. حدايا مرت خويا هنايا كتغسل الخضرة كنضحكوا عليه. هما العينين ديالو اخوتي. هما العينين ديالو والله العظيم. واخا مريض مسكين عرفتي شنو باش يموت والو ما بغاش يتفارق مع البقر. عرفتي شنو كيصرف عليه؟ ما نقولش ليكم تيصرف عليه اكثر من ما كيصرف على الدار. تيصرف عليهم فلوس صحيحه ما بغاش. قال لي بنيتي الحب ديالي هو البقيرات. واش غندير خوتي مساكن دايرين معاه تماره وداك الشيء. تنقول لهم اخوتي عصبروا راكم نتوما مرضيين والله القاسم اخوتي. كنقول لهم داير ليه خاطرو وداك الشيء. ايش غندير اخوتي والله العظيم مسكين تيبات فايق ويبات يغوت. وعندي الحمد لله خوتي مرضيين، خويا اللي زايد عليا وخويا اللي كبر مني حاصلا مساكن معاه بتماره. ولكن مرضيين. قلت لهم اخوتي نتوما مداير لي خاطرو على واحد الحاجة كيبغيها، راه الرضا كله داو، حق الله العظيم اخوتي. قال لي بنيتي ما نقدرش، الحب ديالي هو البقر، انا ما ناقصو حتى حاجة، عنده ال pensione ديالو، عنده كلشي. وكاك اخوتي والو، الحمد لله اخوتي، الحمد لله، الحمد لله خوتي. سعداتهم اللي خدم والدي راه مرضي، مرضيين خوتي الحمد لله، ندير اللي خاطره. غنشوفوا الفيديو ديال بابا. انا مرت خويا تنضحكوا، ماشي مشكل، انا كندير الفيديو هو جا ما عنديش مشكل، هو ديما يغوت. والله يا خوتي والله كنشوفوا الحالة ديالو، عرفتي المسكين القلب ديالو ولا تيخدم 20%، حق لا اله الا الله خوتي. قال ليه الطبيب ما تخدمش، ما ديرش تماره، ما تخرج الا ما يكون معاك واحد مرافق، يخرج بوحدو، راسو قاصح الوالد، يخرج بوحدو. ديك الرجولة خوتي، الرجولة تاع النفس والله القسم، يخرج بوحدو، يضرب تماره. هادشي عا قال له الطبيب، ما خصكش تضرب تماره حيت القلب ديالك ولا ضعيف. وعينا معاه خوتي، عا اللي بغى يقلب على شي حاجة يقول له بيع البقر وارتاح وينوض ليه، يولي هو عدو. ايوا الحمد لله خوتي، اش غندير خوتي، داير ليه خاطرو، الله يعطيهم صحيحتهم خوتي مساكن. كندلو هذا الماء ميلو دا نشلل فيه واخا كنقي. هي ما صابنا خوتي، درت هذاك الشيء اللي حاجتي ليه. ايوا قلت نخليه معكم كما هو الفيديو، ماشي ما كاين لا زواق لا نفاق خوتي. خويا بخير، شنو بغيتي؟ نحط هنايا ماشي مشكل. تعزريت زعما صبنت جوج حاجات عيانه خوتي، ما قلت لكم ديك النهار درنا الحديث، هي برات برا داكشي. خليت الفيديو كما هو خوتي، الحياة اللي عندنا في البادية كيفاش دايرة. الوليد الصوت عادي. انا كملت اخوتي، حشاكم خصك تصبر ديالتي ملي جيت وانا قلت لكم مع ديك الحادثة، جري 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 اخوتي. انا وصلت كملت. ايوا خوتي نخليكم هنا ونقول لكم ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية خوتي، وقبلوا عليه كيما جا. انا راضية، كنت بديت الفيديو جا الوالد جاب الكراسي ديالو، جاب عطاهم يشربوا، الحمد لله. هكا خويا تيدوش ليه البقرة. هذه هي الحياة اخوتي ديال البادية، الحمد لله والشكر لله. جينا وشفنا الوالدين وغنرجعوا تاني، نتوما عارفين الغربة الجري وتماره، والحمد لله خوتي على كل حال. اللي الوالدين هما كل شيء، تناخذوا شوية énergie ونديروا شوية، كنرجعوا شوية مشحونه للغربه، واللي في الغربة راه يفهمني اخوتي. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية اخوتي، وان شاء الله نشوفوا في الفيديو القادم بحول الله. مرحبا عليكم خوتي، استودعتكم الله.